قبل سنين وقف معمر القذافي أمام ملايين الليبيين وقال لهم: جاء التاريخ قال طز، العربي عربي والتركي تركي، التركي عربي بعث بمقابل جزيرة في بحر إيجا تركيا، عطوا الترك وقال لهم خذوا ليبيا هذه إن شاء الله ديروها مدنة، داروها مدنة مضبوط، وهذا بالأساطيل مرة ثانية بعد 400 سنة تخصف في هذا المكان. فكانت نبوءة القذافي الزعيم الليبي الذي خلع عن كرسيه وقتل عام 2011 بأن الأتراك الذين باعوا ليبيا لإيطاليا مقابل جزيرة في بحر إيجا سيعودون بمدافعهم يوما إلى هذه الأرض. ولسان حال نبوءة القذافي تقول: ما أشبه الغد بالأمس. فأعاد التاريخ نفسه لتتجرع ليبيا احتلال الأتراك مرتين. فعن أي جزيرة ببحر إيجا تحدث القذافي؟ وكيف قايضها العثمانيون الأتراك باحتلال إيطاليا لليبيا؟ جزيرة ثمن ليبيا. مع حلول يوم 29 من سبتمبر من عام 1911 وجدت ليبيا التي كانت حينها ولاية عثمانية باسم طرابلس الغرب نفسها ساحة لحرب بين جيوش الإيطاليين والعثمانيين. ففي وقت كانت المطامح الاستعمارية الإيطالية تقودها لتوسيع رقعتها، لم يكن العثمانيون بوارد خسارة إحدى واجهاتهم البحرية القريبة من أوروبا. فكانت الحرب العثمانية الإيطالية التي بدأت بإبحار أسطول إيطالي نحو ليبيا. ورغم أن أعداد الإيطاليين لم تكن كبيرة، إلا أن القوات التركية غير المؤهلة عجزت عن صدهم. وما أن حل يوم 3 من أكتوبر حتى بدأت القوات الإيطالية بقصف ميناء طرابلس، فوقعت المدينة بيد 1500 جندي فقط، ما رفع معنويات القوات الإيطالية. وفي 10 من أكتوبر نزل 20,000 من الجنود الإيطاليين إلى البر، وتم الاستيلاء بسهولة على كل من طبرق ودرنا والخمس، قبل أن تحدث انسحابات مفاجئة بصفوف القوات العثمانية، فلم يبقى إلا 18,000 جندي تركي، فيما وصل عدد الليبيين المتطوعين للدفاع عن بلدهم إلى 200,000، ما حدا بإيطاليا زيادة عدد قواتها إلى 100,000 وتحويل هذه الحرب إلى نقطة فارقة بالتاريخ، عندما باتت أولى الحروب التي تشهد توظيفا للتقدم التكنولوجي العسكري، خاصة العمليات الجوية، حيث شهد يوم 23 من أكتوبر عام 1911 تحليق الطيار الإيطالي كابتن كارلو ماريا بيازا فوق الخطوط الجوية التركية في مهمة استكشاف، قبل أن تسقط القوات الإيطالية قنبلة على القوات التركية في ليبيا، ما جعلها أول عملية استخدام للطائرات في قصف أهداف حربية أرضية بالتاريخ. ومع استمرار التقدم الإيطالي ومد سيادتها على 2000 كيلومتر من الساحل الليبي مع غياب أي مقاومة من القوات العثمانية، علم الليبيون أن الأتراك تركوهم لمصيرهم أمام الاحتلال الإيطالي الجديد، وهو ما بدا جليا مع توقف الحرب في 18 من أكتوبر عام 1912 بضم إيطاليا لولايتي طرابلس الغرب وشرق ليبيا والسيطرة على أرخبيل دوديكانيسيا، وتوقيع السلطنة العثمانية والمملكة الإيطالية معاهدة أوتشي التي تم بموجبها انسحاب الدولة العثمانية من ليبيا وتسليمها لإيطاليا التي سارعت لإغراق الشوارع بدماء الليبيين وإعدام كل من يجابهها، وعلى رأسهم المناضل عمر المختار. إلا أن تركيا احتفظت بموجب الاتفاقية بمميزات معلنة مثل تعيين القضاة في برقة وطرابلس، فيما تضمنت المفاوضات السرية على هامش الاتفاقية تقديم وعود للسلطان العثماني بمنحه في وقت لاحق جزرا في أرخبيل دوديكانيسيا المشكل من 15 جزيرة كبيرة و150 أخرى صغيرة، وأشهرها جزيرتي رودس وكوس، وتمتد على شكل سلسلة متصلة قبالة سواحل اليونان وتركيا. إلا أن هذا الأرخبيل سرعان ما تحول إلى قاعدة بحرية متقدمة لروما وحليفتيها باريس ولندن خلال الحرب العالمية الأولى، ما شكل تهديدا للمضائق التركية وصولا إلى اسطنبول.
وفي إطار معاهدة لوزان عام 1923 تم تثبيت الاحتلال الإيطالي للجزر، وأعلنت روما ضمها إلى أراضيها بشكل رسمي، قبل أن يبدأ حاكم إيطاليا الفاشي بينيتو موسوليني حملة لإدماجها بالثقافة الإيطالية. وفي الحرب العالمية الثانية استخدمت إيطاليا وحليفتها ألمانيا النازية جزر دوديكانيسيا منطلقاً لعملياتها في المنطقة، ولا سيما غزو جزيرة كريت عام 1941. وإثر استسلام إيطاليا وخروجها من الساحة عام 1943 تحول الأرخبيل إلى ساحة لمعركة بين الحلفاء وألمانيا، وبعد هزيمة برلين سلم الألمان الجزر للبريطانيين الذين سلموها بدورهم إلى اليونان، ليتم تثبيت تبعية هذه الجزر الاستراتيجية لليونان، لتصبح اليوم بمثابة قواعد متقدمة لليونان أمام تركيا التي لم تقبض حتى اليوم ثمن بيع ليبيا لإيطاليا، إلا أنها عادت اليوم ربما لتسترد ما تعتقد أنها بضاعتها، مصرة على عثمانية ليبيا بإرسال المزيد من القوات والعتاد، إضافة إلى ميليشيات من المرتزقة وخاصة من السوريين، إذ ردت أخيرا تركيا على الدعوات الدولية المتتالية لإخراج القوات الأجنبية والمرتزقة من ليبيا على لسان وزير دفاعها خلوص أكار، بالقول إن قوات بلاده الموجودة في ليبيا ليست قوة أجنبية. فيما يبقى الحل كما رآه القذافي يوما لمنع تركيا من بيع ليبيا مرة أخرى. ما تبغوش يشيلوكم مرة ثانية يبيعوكم في إيطاليا، كونوا أقوياء.